السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا ومبادرة تعدد الزوجات. أنا بعتذر جدا للتأخير، بس جالي أكتر من تليفون وجالي أكتر من حوار، معلش حقكم عليا. آم، بتواصل مع كل الأصدقاء دلوقتي علشان أتكلم معاكم وأجاوب على كل الأسئلة ونعمل حوار مهم جدا. أتكلم فيه معاكم عن كل الأسئلة اللي انتوا عايزين أجاوبكم عليها. في البداية ده نورك يا أستاذ، يا الأكاونت بتاع سجاد الشباني. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ محمد اللي عنده أسئلة مهمة محتاج إن أنا أرد عليه فيها، أنا موجودة معاكم، هرد على كل الأسئلة. في البداية أنا بس عايزة أقول كلمتين مهمين جدا، يعني أبتدي بيها الحوار معاكم. انا بيجي لي الحقيقه اسئله فظيعه جدا. بيجي لي حاجات، يعني مثلا جاي لي واحده من شويه بتقول لي انا زوجي ما بيكفينيش في العلاقه الحميميه، وللاسف هي ابتدت تعمل علاقات على الفيسبوك، وابتدت تعمل يعني علاقة سكشوال مع الناس من خلال التليفون والكلام ده. الحقيقة أنا ما قدرتش أستحمل وهاجمتها، يمكن هي سمعاني دلوقتي. وقلت لها أنت حرام عليكي اللي أنت بتعمليه، الأفضل اللي أنت، البنت عندها 27 سنة يعني لسه صغيرة، قلت لها الأفضل اللي أنت تنفصلي عنه، إن أنت تتجوزي واحد تاني، لأنه اللي أنت بتعمليه ده آخرته وحشة. العلاقة اللي في التليفون هتتحول لعلاقة حقيقية. هجاوب على الاستاذ حسين العبد اللي بعت لي السؤال. اول سؤال اللي اتبعت لي النهارده انه ليه بلاد المغرب العربي بيهاجموني. بلاد المغرب العربي بيهاجموني علشان انتوا عندكم مثلا تونس عندها احنا قلنا مجلة الاحوال الشخصية في تونس عندهم القانون بتاع منع التعدد، وان هو ما بيخليش الستات الراجل يتجوز او يعني يتزوج تاني. انا الاستاذ محمد جعفر، لا انا مش عندي خاص، حضرتك الاسئلة اللي عايزها اسألها على العام. الاستاذ محمود قال انا هرد، طب واحده واحده عليا عشان انا هرد على كل الاسئله. الاستاذ محمود بيقول انه في القوانين هتتغير ولا ما فيش امل. لا ان شاء الله القوانين هتتغير، انتوا هتتفاجئوا على فكره مفاجآت كتيره جدا في خلال شهر مارس باذن الله. والقوانين ان شاء الله هتتغير، يعني تاكدوا من كده. ربنا سبحانه وتعالى، انتوا شايفين الظلم عالي قوي بالنسبه يعني للستات. الموضوع بقى مستفحل ومستشري بشكل غير طبيعي. يعني لما الاقي قوانين القرآن، انا ابتديت انزل لكم بوستات من مواقع ومجلات والكلام ده علشان خاطر يعني ايه اوريكم يعني الستات وصلت لايه في قانون الخلع والطلاق والحاجات دي كلها. الظلم تفشى بشكل غير طبيعي بالنسبة للنساء. يعني لما النهارده الاقي واحده خدت اتجوزت مرتين وخدت شقتين تمليك، ده ايه الجمال ده؟ ده مشروع مربح جدا. خلاص بقى كل في السنه تتجوز 3 4 مرات، ما هي ما بين يعني كل فتره والتانيه 3 شهور العده، تتجوز بقى براحتها بقى، الدنيا بيس يعني. ما حدش يراسلني على الخاص لان انا مش هرد على الخاص خالص. اللي عايز سؤال يرد على، يعني يبعتولي على العام وانا هرد عليكم يعني. فانت عندك دلوقتي الافتراء استشرى بشكل غير طبيعي. الستات دلوقتي بقت بتقهر الرجال بشكل غير طبيعي. الرجاله بقت اللي عايز يشوف ابنه، او اللي عايز يعني اللي محروم من ابنه بالسنين. يعني واحد كذا حد يا عيني حرام يبقى نفسه ان هو يشوف ابنه ومش عارف يشوف ابنه ايه، عيد ميلاده ومش عارف يقول له كل سنه وانت طيب، مش عارف يكلمه في التليفون، مش عارف يوديه يروح المدرسه. الظلم تفشى بشكل غير طبيعي. الستات ابتدت يعني تستأسد، مش ابتدت، ده هي استأسدت بالفعل، استأسدت، وهم كمان عمالين يغذوا جواهم الموضوع ده بشكل غير طبيعي. القوانين يا استاذ محمد هتتغير، يا استاذ محمود انا بعتذر، استاذ محمود جوده، هتتغير باذن الله للصالح العام. وانا نزلت لكم فيديو عن الشرع بتاعنا بيقول ان سن الحضانه 7 سنين للولد و9 سنين للبنت. بعد كده بينتقل الحضانه من الام للاب، بيتخير الولد ما بينهم هما الاثنين. هرجع بس للسؤال بتاع الاستاذ حسين العبد، ليه بلاد المغرب العربي، هكمل معاكم بقيه الاسئله بتاعتكم. لان
لانه زي ما قلت مجله الاحوال الشخصيه في قانون تونس بتمنع التعدد، والجزائر والمغرب عندهم يعني زي ما تقول قوانين صارمه جدا، او يعني قيود صارمه جدا بالنسبه للتعدد، بتبقى مقيده للرجل بالنسبه للتعدد. وهم الستات هناك نشأت على ان التعدد ده ان يعني نظريه الزوجه الاحاديه، وان كرامتك في ان انت تبقي زوجه واحده، مش تاخديش نص راجل. يعني البث الغربي اللي هو بيجي لنا كل شويه، ما تاخديش نص راجل، ما تسمعيش كلام حد ومش عارف ايه. بيجي لي اكونتات كتيره من الله اعلم دي رجاله بجد ولا انصاف رجال ولا ايه، لان انا بشوف ان هم في بعض الرجال بيتكلموا بالطريقه دي. يقول لك لا انا معدد الزوجات وبندم مش عارف ايه. هم طول الوقت عايزين يشوهوا صوره التعدد، لكن التعدد ده حلال حلال حلال. كون ان انت مريت بتجربه شخصيه والتعدد فيها كان يعني اختيارك كان سيء فيها او ده ما بيخليش الدنيا كلها كده. بالعكس في رجاله كتير جدا معدده ومبسوطين وما عندهمش اي مشكله. هو ايه الخيانه في طبع الناس؟ ده سؤال مهم جدا للاستاذ فهد محمد. ليه الخيانه في طبع الناس؟ الخيانه يا استاذ محمد في طبع الناس عشان احنا بعدنا عن ربنا. ده باختصار شديد جدا. احنا بعدنا عن ربنا يا جماعه، بعدنا عن ربنا في كل شيء، في كل حاجه في حياتنا. بنخلي يعني زي ما قلت لكم، بصوا كده على الدنيا حواليكم عامله ازاي. هتلاقي ظلم للرجال، هتلاقي في رجاله بتظلم الستات، هتلاقي الانعدام في الاخلاق، انعدام في التربيه، الولاد الشباب مخدرات وعلاقات شاذه وعلاقات جنسيه ومفيش اي رقابه عليهم. الستات بتخون، البنات بتعمل علاقات سكشوال وهي عندها 20 سنه واقل كمان من كده. زنا المحارم موجود. افكار غربيه بتبث طول الوقت. بنملك امورنا لنساء زي المجلس القومي المجلس الفاشل الناجح لخراب الاسره. ده طول الوقت بيبث افكار غريبه جدا ضد مجتمعنا. يعني ايه ما تخلفيش تخلفوا 2 ولو جه تالت يبقى تدفع فلوس، ورابع تتسجن؟ ده تهريج، ده تهريج، ده قمه التهريج. استخدام الشاعر يبكي، اللي هو الاكونت على الشاعر يبكي، بيقول بتنام معاه في التليفون. في ستات بتنام مع رجاله في التليفون، تعمل علاقات سكشوال في التليفون. وفي رجاله بتقول ان الكلام ده اضعف الايمان. يعني في رجاله بتقول ان الكلام ده اضعف الايمان، وده طبعا قمه التهريج. ما العلاقات دي بعد كده يعني ايه بتتحول لعلاقات كامله بعد كده في الحقيقه، لانه الشيطان مش شاطر بقى. ممكن واحد تقوم في دماغه يقول لها ايه طب تعالي مش عارف ايه، او هي تقول له نفس الحكايه. اللي للاسف العلاقات الجنسيه هي اللي بتحكم كل شيء، وبعدنا تماما عن ربنا. الاعلام، انت عندك غزو من كل ناحيه. الشيطان عندك شياطين الانس اكتر من شياطين الجن كمان. عندك طول الوقت الاعلام، طول الوقت بس الافكار، الصحاب، كل الكلام ده بيؤدي لفشل والبعد عن ربنا، وبالتالي بنقيم كل شيء غلط. العلاقات الزنا تأكد بقى لا بركة في العمر، ولا بركة في الرزق، ولا بركة في البيت، ولا أي حاجة. تقول لك الراجل يقول ايه، انا مش مشكله اعمل نزوه مره. هو حتى نفس الراجل بيقول، او الست تقول ايه وايه يعني لما جوزي يعمل نزوه مره بس ما يتجوزش عليا. وبالتالي البيت بيخرب والعيال بتخرب، كل حاجه بتبوظ. الزواج بين عبد الله، الزواج ب4 هو الاصل والزواج ب1 هو الاستثناء. هذا صحيح ام العكس؟ هو صحيح. لا طبعا الاصل في الاسلام التعدد، الاصل في الاسلام التعدد. وما هتسمعوش كلام لحد تاني، لانه هو ده يعني كل التفاسير القرانيه والايات القرانيه، والنبي عليه الصلاه والسلام كان معدد الزوجات، والصحابه وكل الناس الرجال المحترمين. دي رخصه، هي مش فرض، هي دي رخصه ربنا سبحانه وتعالى اداها لنا. وهو بيخلي الرجال
يعني يعني ادالهم الرخصه دي للحفاظ على النساء والرجال. امل ابو عرام، الدكتوره امل ابو عرام، زميله وصديقه، انا بعتذر ان انا ما ردتش عليكي عشان البث، بس هخلص البث وهكلمك. مفيش تعديل تشريعي في مارس على فكره، لا في تعديل تشريعي في مارس ان شاء الله في القريب العاجل باذن الله. مساء الخير النقيب علي، مساء الخير يا دكتوره. طيب البرود الجنسي نعمل فيه ايه؟ لازم يتم معالجته طبيا، يعني لازم تلجأوا للعلاقات، يعني ايه مفيش مانع ابدا ان احنا نصارح بعض. اولا لازم يكون في تصارح ما بين الازواج، ولازم يكون في ان احنا ازاي نعالج الموضوع ده بصورة طبية. استاذ محمد جعفر، انت ست محمد، شكرا ربنا يبارك لك يا رب. روماني، دكتوره ومفيش برنامج بيستضيفك في التوك شو، حضرتك لو طلعتي على برنامج تلفزيوني هتبهدلي الدنيا مع على دماغهم. انا عايزه اقول لكم ان انا برفض البرامج التوك شو بقالي فتره، وكان المفروض ان انا اطلع في قناه فرنسا 24، بس انا ما يعني ليا قناه فرنسا بس ما حصلش نصيب، يعني دي اللي انا يمكن قلت ان انا هطلع فيها. لكن انا برفض التلفزيون المصري، الفضائيات المصريه. 3 قنوات كلموني لحد دلوقتي، انا برفض تماما، لانه بصراحه انا شايفه انهم فاشلين، وشايفه انهم كل اللي هم عايزين يعملوا شو فقط لا غير. ادي الحكايه كلها. الاستاذ اللي بيسالني معلش ما لحقتش اقرا اسمه، اللي بيقول ان انا في القوانين في تونس هتتغير. انا اللي اعرفه ان في اجتماع ما بين الخبراء والاعلاميين والعلماء الدين في تونس يوم 25 فبراير، وان شاء الله في مناقشه لقوانين الاحوال الشخصيه باذن الله عن قريب، وان شاء الله يتم تغيير الموضوع ده، لانه في نسبه لا يستهان بها عايزين تعدد الزوجات في تونس، وربنا معاك. ابو سفيان، اللي بتقسو على زوجها دي بتروح النار. الست اللي ما بتبقاش بتقسو على زوجها دي بتروح النار. الست اللي ما بتسمعش كلام زوجها دي بتروح النار. لازم تبقوا فاهمين ده تماما. اصل احنا مش ما دام هو ما بيقولهاش على شيء حرام، دي لازم دي واحده ربنا هيحاسبها حساب عسير جدا جدا جدا. مش هنقعد نقول بقى ايه اصل احنا شغل الهبل بقى اللي طالعين فيه، اصل انا زيك، اصل انا بشتغل زيك، انا بعمل انا بتعب، انا بعمل. ياما ستات تعبت وشقيت وطفحت الكوته وما كانتش بتتكلم بهذه الطريقه، بس مع الاسف يعني هم بيبثوا الموضوع ده بزياده، وبيبثوا السنجل ماذر، عايزين الستات والرجاله يرافقوا بعض عشان خاطر سام ايه سندك في ان القوانين هتتغير. يعني خلينا دي احنا نشوف، ما تسالش على حاجه، الله اعلم بعلم الغيب، ما تسالش على حاجه انا لسه ما اعرفش علم الغيب. لكن انا من وجهه نظري المتواضعه ان شاء الله القوانين هتتغير. يشترط تقديم شهاده عزوبيه للرجل، ده فين يا استاذ امجد؟ ما اعرفش، مش فاهمه السؤال. ال يعني في ايه تاني؟ انا معاكم، انا على فكره معاكم، يعني مش ما بتهاونش يعني. انا تونسيه ومستحيل يحصل تعدد في تونس، ودي حاجه انا متاكده منها. لا ما تقوليش مستحيل يا اسمك ايه، ريان برهوم. لا ما تقوليش ما فيش حاجه مستحيل. اصل المستحيل ده عندكم انتوا البشر، علشان انتوا اللي مش عايزين الكلام ده، لان انتوا باختصار بترفضوا شرع ربنا سبحانه وتعالى، بتطبقوا القوانين الفرنسيه اللي تبع الحبيب بورقيبه علشان خاطر تمنعوا التعدد، وبتوافقوا على الزنا، وبتدوا للدعاره رخصه، وبتعملوا وعندكم الزنا ده شيء عادي والرفق ده شيء عادي، لكن الزواج الحلال لا. واحنا عندنا في مصر نفس الحكايه، هو مش ما عندناش الدعاره بالصوره يعني الفجه زي تونس، مش عشان حاجه يعني، مش مساله، احنا مسلمين في النهايه. لكن اللي اقصده ان يعني ممكن الدعاره عندنا تبقى دعاره من تحت لتحت، لكن اللي اقصده ان المراه مع الاسف تكوينها دلوقتي والخلل النفسي اللي هي بقت فيه، انا بقول لك اهو، بقول لكم على الملأ، والستات بقى عندهم خلل نفسي، لانه هي عايزه كل شيء، عايزه الراجل كويس وبيصرف، وبعدين يقول لك ايه، تقول لك القوامه بتاعت الراجل في الانفاق. اول ما تدور على قوامه الراجل تدور الراجل قوامه، طب وقوامه الراجل ده ما تسمعي كلامه، ما هو ما دام انت اعترفتي بقوامه الراجل ما تسمعي كلامه، ما تشوفي هو بيقول لك على ايه واعمليه.
مش واقفه له الند بالند وتبهدليه في المحاكم وتبهدليه ده واحده من قله ادبها قاعده بتتغدى مع جوزها، دخلت تنام والمحضر جايب له اعلان طلاق. وده حصلت على فكره. انا ممكن احضر في المنوفيه استاذ ايمن نصر. انا ممكن احضر طبعا في المنوفيه من عناية الاثنين. الاستاذ حسين بيقول لي في برمجه لزياره تونس، الله اعلم، يا ريت. انا ادعيت كذا مره بس يعني ما تمش لسه حاجه رسمي بهذا الموضوع. استاذ حسين العبد يقول بعض الزيجات تفضل الخيانه عن التعدد. ايوه انا لسه رد على السؤال ده طبعا، لانه الخيانه بالنسبه لهم عادي. ايه يعني لما يروح، المهم ان ايه، ان كرامتها ما بتوجعهاش. يعني لما تعرف ان هو نام مع واحده تانية او عمل علاقه مع واحده تانية، كرامتها ما بتوجعهاش، لكن كرامتها تحرقها لما يتجوز واحده تانية، لان هي عايزه تمتلكه. انا سايبه لك الحبل بس تحت عينيا بمزاجي بكيفي. يعني ممكن تروح تعمل علاقه مع واحده بس هو ممكن افوتها لك بكيفي، لكن تتجوز مستحيل. زي ان واحده مثلا متجوزه واحد وهي زوجه تانية ومتجوزه رسمي والناس كلها عارفه والكلام ده كله، بس مراته الاولانيه عارفه، بتحدد له يروح لها امتى ويقعد قد ايه وقت ويرجع تاني، وما يصرف عليها فلوس قد ايه وما يصرفش قد ايه. يعني مسخره الدنيا. الاستاذ رضا بيقول لي انا بحبك في الله قوي، اهلا بيك، ربنا يبارك لك يا رب، تحيه من القلب. واتفق معاكي، المجلس القومي ده مجلس تراطير وتوجهات الاستاذ صلاح زايد. ده حقيقي، بس خد بالك ان ربنا سبحانه وتعالى، لما انا قلت لكم وبقولها لكم للمره المليون، الكيرف لما بيرفع قوي كده في الظلم تاكد ان النهايه قريبه. لانه ببساطه شديده هم الناس دي بتعمل ايه؟ ناس فاكره كمان انها ده اللي هم فيه على فكره شقاء من ربنا سبحانه وتعالى، لانه هم فاكرين انهم اصحاب علم واصحاب فكر، وكل ما كل ما هم فاكرين كده عمالين يبثوا الافكار الخاطئه والافكار اللي ضد الشرع والافكار اللي ضد الاسلام وضد المسلمين والكلام، حرب على الاسلام. انا كل اللي انا بعمله بقول للناس ارجعوا لربنا سبحانه وتعالى، ارجعوا لله سبحانه وتعالى. على اساس ان الراجل اللي هيعدد هيوافق بينهم ريم اللي هو ريم برهومي التونسيه. انت ما تقوليش، يعني انا مش عايزه واحده تدخل تقول لي ايه هو بكفي الاولانيه فلوس لما يكفي والنبي لو جاب لك شوال فلوس مش هتوافقي برضو، مش هتوافقي. يعني لو الراجل ده جاب لك كده شوال فلوس كل شهر عشان خاطر يروح يتجوز تاني ويقول لك فلوس اهي واصرفيها زي ما انت، مش هتوافقوا برضو، لان انت رافضه اساسا التعدد. حته بقى ان هو ان انت ان هو اصل هو مش هيعدل، انت عايزه تفرضي، يعني خلاص اصبح النساء هم اللي عندهم القوامه مش الرجال. انت عايزه تعملي لنفسك قيمه وقوامه على الراجل. ربنا ادالنا القيمه في القران الكريم، اعملي بيها بقى، اعملي بيها. ما تقوليش اصل انا ايه، اصل لا هو ما تفرق، يعني ايه عايزه تفرضي سيطرتك عليه وخلاص، سيطره وخلاص. يعني انا بستغرب جدا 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 من هذا الموضوع. الاستاذ احزان القيصر بيقول لي ليا واحده قريبتي من الدرجه الاولى متجوزه والعلاقه ما بتكملش اكتر من 15 سنه، مش ببالغ، ومعاها طفل، تنصحيها بالطلاق ولا تنصحيها بايه علشان اثر على علاقتهم الاجتماعيه؟ لو الزوجه مش بصوا يا جماعه، الزوجه لو هي مش مرتاحه جنسيا مع زوجها في طريقين، يا اما الطريق ان هي تحاول تزن عليه وتقول له ان انا مش، تبقى صريحه جدا معاه، ده مش عيب، ده حقها، لازم ان هي تقول انا مش مرتاحه، انا ما وصلتش لحاله الاثاره اللي انا اقدر ان انا ابقى مرتاحه فيها، لان احنا بشر ودي غريزه، ومش عيب ان انا اقول لجوزي ان انا مش مرتاحه في الموضوع الفلاني واصارحه واكلمه بمنتهى الصراحه. انت مش قادر على ده، لازم تستجيب ولازم تسمع لها ولازم تروح لدكتور. اذا اوحت بقى وعاندت ومش عارف ايه، اوعي تقعي في الغلط، اوعي تقولي ان عشان حياتي والظروف الاقتصاديه او الشكل العام او الظروف الاجتماعيه او الكلام ده ان انا هتني عايشه معاه وانا مش مرتاحه واروح اعرف واحد عليه بره. لا اتطلقي، لا اتطلقي، ربنا محلل الطلاق في حالات زي دي. انا ما بقولش ان احنا الطلاق حلال في بعض الامور الهامه جدا زي الحالات دي،
في ايه تاني عشان البث كده ما يطولش عليكم؟ ليه لو واحد متجوز يتقدم لواحده ما توافقش عليه كلهم كده؟ للاسف عشان احنا ما عندناش زي يا ابو الاكونت بتاع الاستاذ ابو سفيان، عشان احنا ما عندناش ثقافه قبول التعدد. احنا ما عندناش الكلام ده للاسف. احنا عندنا ان الراجل لو الراجل متجوز راح اتجوز واحده او اتقدم لواحده، يبقى مراته عندها عيب. طب انت جاي لو راح لواحده اتقدم لها، لا لا ده انا بحب مراتي، امال انت جاي لي ليه؟ لما انت بتحب مراتك؟ هبل السنين، هبل السنين. هو جاي متجوز عشان هو عايز يتجوز يا ست، عنده سبب تاني، مش عايز يحرج مراته قدامك ويبقاش شكلها وحش او كده، مش عايز يحكي حاجات خاصة جدا، هو حر. انتوا عايزين تفرضوا قيود على الرجال وتنصبوا نفسكم كأن انتوا بقى اصحاب اولي الامر، كل واحدة ست كأن هي بقى الذكر، وهي اللي بتدخل وهي اللي بتقول وهي اللي بتعمل كل حاجة. مفيش الكلام ده. اي واحدة، انا بنشر ثقافة قبول التعدد علشان خاطر الرجاله اللي عايزه تتجوز، وان يبقى الفكر عند النساء او البنات ان ده عادي شيء والاهل كمان. يعني لما الاقي واحده متطلقه وواحد متجوز راح يتقدم لها واهلها مش راضيين، طب ليه؟ علشان ايه؟ هتجيب لها منين؟ ما هي قاعده اهي جنبك اهي. ما توافق على الراجل المتجوز ده، سيبها تاخد التجربه وتعيش حياتها، من حقها ومن حقه ان هو يتجوز تاني. احنا للاسف ما بنطبقش الشريعه الاسلاميه، ما بنطبقش الدين بتاعنا، احنا بنبعد عن الدين وبندور على الحرام ونقول لك ده اسهل. صدقوني احنا في لحظه بنموت بنقابل ربنا، فاتقوا الله وعودوا ربنا سبحانه وتعالى. بقول لكل واحده بنت، بقول لكل اهل، اقبلي بالزواج التاني. ايه المشكله؟ ايه المشكله؟ ومع ذلك انا برضو لازم الفت نظر لحاجه، ان سوء استخدام البعض الرجال للزواج التاني هو اللي مخوف الستات. عشان كده انا بوجه كلامي للرجاله دلوقتي، بقول له لازم تكون عادل، لازم تتقي الله في الزوجه الثانيه. الزوجه الثانيه لها نفس حقوق الزوجه الاولى، وبلاش ان احنا نيجي على الزوجه الثانيه عشان خاطر الزوجه الاولى، لان حالات كتير، الاف الحالات بالشكل ده، وده كده ما يرضيش ربنا. اتقوا الله فيهم. في تونس الاف الزيجات تعدد متاكد منها. الاستاذه اميره، في حالات كتير، بس دي للاسف في الخفاء. تحية ليا من المغرب يا أستاذ هشام، تحية ليك أنت، يا مرحب بيك وبأهل المغرب العربي كله. الأستاذ أحمد بيقول إن النساء ناقصات عقل ودين، دي حقيقة على فكرة، مش حاجة جديدة. الأستاذ أحمد بيقول برقيبة، إيه حضرتك اللي كان فتح لكم السجون وذليلكم؟ والله انت تقول لهم هم الكلام ده يا استاذ احمد، يعني تقول للتوانسه الكلام ده، لان القانون بورقيبه هو اللي يعني هم اللي ماشيينه عليه. الاستاذ مراد بيقول القانون التونسي مجالة احوال الشخصيه لن تتغير للاسوأ، ربما للافضل. دي حقيقه ان شاء الله. في عقليه التونسي لن تقبل تعدد الزوجات التونسيه. ثم تتحدثين عن الزنا على انه شيء عادي في المجتمع التونسي، هذا افتراء. لا، هو مش ده افتراء يا استاذ مراد، هي دي حقيقه على فكره، بس كون ان انت مش عايزين تعترفوا بيها، لا دي مشكلتكم، لانه انتوا معظم في نسبه علمانيه لا يستهان بها. عادي جدا ان هم عايزين عادي بالنسبه لهم الحريه والتحرر والزنا والكلام ده، وده شيء عادي بالنسبه لهم. يقول لك ده حريه ان انا ابقى مع واحد براحتي، ان انا مبقاش مقيده. ما بيبصوش من الناحيه الدينيه، وده بالنسبه لكم ده شيء عادي، لكن الحلال بالنسبه لكم لا، ده ضد ده غلط، وده رجعيه وتخلف، وبترجعينا لعصور الجواري زي الستات الخايبه اللي عندنا اللي بتقول الكلام ده. استاذ باسم بركات زادك الله فقها وعلم، ربنا يبارك لك. الاستاذ جمال الله يحفظك، ربنا يبارك لك. الاستاذ محمود بيقول كلام واقع. الأستاذ محمد، ربنا يبارك فيك ويجعل كل ما تقولين ميزان حسنات، ربنا يبارك لك يا رب ويديكوا الصحة. أنا بشكر كل الناس اللي بتدخل تعلق عندي. الأستاذة أسماء حبيبة قلبي تقول من حقه يتجوز، بس احنا عندنا إحساس برضو الشرع تمام زي ما بتقولي، بس في حياتنا مثلا إن ما أقدرش جوزي يبقى مع غيري، أما يروح يتجوز 4 بس هكون أنا منهم. بصي يا أسماء،
انا لا انكر عليكي الغيره، لا انكر على المراه الغيره، لا انكر على النساء الغيره، لا انكر على النساء ان احنا بنزعل وبنتألم والكلام ده. لكن هقول لك حاجه، كون ان انت ما تقدريش، على فكره بصي، انت عشان ما جربتيش الوضع، وانا ما بنكرش عليكي الغيره، وما بنكرش عليكي حبك لزوجك، وما بنكرش عليكي ان انت ممكن تتخيلي ان هو مع حد تاني ممكن تبقي اعصابك تعبانه او تزعلي او ما بنكرش عليكي الكلام ده. لكن انه احب عندك ربنا سبحانه وتعالى ولا زوجك؟ الشرع والدين، وان انت تسمعي كلام ربنا وتدخلي الجنه، ولا ان انت توافقي ان زوجك ممكن يخونك؟ انه افضل؟ انه افضل لو انت اكتشفتي في يوم من الايام ان زوجك راح عمل علاقه مع واحده تانية وكان ماشي معاها لمده شهور مثلا، هتعملي ايه؟ يعني ساعتها هتعملي ايه؟ وهتقولي له ليه يا ريتك كنت اتجوزت؟ لان انت هتتحملي معاه المسؤوليه. فارجو ان انت يعني موضوع التقبل التعدد يا جماعه، التعدد مش فرض. لكن في رجاله، بصي غالبا وتاني مره للمره المليون، غالبا الراجل بيعدد الزوجات علشان بيبقى عنده نقص معين في اهتموا بازواجكم، اهتموا بيهم، اعملوا العلاقات الحميميه معاهم بصوره كويسه. لما يبقى عايزك يلاقيكي، خليه دايما شايفك كويس، ما بتديش لنفسك مبرر لاهماله. انا ماليش دخل، ما تقوليش العيال ومش العيال والكلام ده، لازم تهتمي بيه. هو ده الاساس، هو ده الاصل. وبعدين ما تتكلمي، وبعدين بقى تتكلمي لما تهتمي بيه. وبعدين في رجاله، انا مش بقول ان معنى كده ان الراجل مش من حق، لا، غالبا الراجل بيتوجه للتعدد علشان هو عنده نقص في حاجه معينه. نادرا لما بيروح يتجوز الا لما يعني ايه كده يعني بفراغه عين. في نسبه موجوده بس دي مش نسبه قليله. لكن لانه ببساطه شديده التعدد حمل لود على الراجل، لود عليه في كل شيء. فهو عشان كده يقول لك ايه، انت كمان بتساعدي الشيطان، بتساعديه على الشيطان. يعني هو يقول لك ايه يعني لما امشي مع واحده شويه كده وخلاص، ما انا بقى مش عايز وجع دماغ وعكننه ونكد والكلام ده. زي الست اللي داخله تنكد عليا امبارح، نكدت على جوزها وجايه تكمل معايا بقى بالليل. يعني نكدت على جوزها ودخل ينام فجايه تكمل معايا بالليل. طيب انا طولت في الفيديو ده قوي. وهل الناشزه التي تركت بيتها ورفض الرجوع، الاستاذه كوثر، ورفض الرجوع خواطر سوري. هل الناشز اللي تركت بيتها ورفض الرجوع غير مش شوفوا، خليكم، عايزه اقول لكم حاجه عشان ما لحقتش اقرا السؤال يا استاذه خواطر. انا عايزه اقول لكم حاجه، الست اللي بتخرج بره بيتها وبدون داعي وبدون سبب قوي، وبتتلكك وبتروح تقعد عند اهلها وتغضب كل شويه وتسيب جوزها والكلام ده، دي ناشز في القانون وفي الشرع وفي كل شيء. ودي لا يحق لها اي حقوق ماديه. هما بيفتروا عليكم وبياخدوا من الرجاله حقوق ماديه كتيره جدا، وده حرام وده غلط. وللاسف اللي بيساعدهم في كده المجلس الفاشل للمراه، الناشطات الحقوقيات الفشله اللي 3/4 متطلقين، الستات الشياطين الانس اللي عمالين كل شويه يخربوا بيوت بعض عادي. وكل واحده تلاقي واحده اتطلقت عشان كده تقول لك انا كده كويسه وانا كده مرتاحه، ويشجعوا يقول لك انت بقيتي افضل بعد الطلاق. الظروف الاقتصاديه ما بتساعدش على التعدد يا جماعه. الزواج رزق. البني ادم لو هو عايز يعف نفسه ومش عايز حرام والكلام ده، وحاول ان هو يعني اتجه لله سبحانه وتعالى وقال انا هروح اتجوز، هيلاقي واحده تستحمل ظروفه، وهيلاقي واحده وربنا هيفتحها عليه من وسع. عايز اتجوز وعايز حد يساعدني. اولا انا اسمي الاستاذه منى، انا مش فاهمه الرجاله اللي بتدخل تقول لي يا منى ديت، انتوا تعرفوني عشان تقولوا لي يا منى؟ ما كل واحد يحترم نفسه. في حاجه انا ما بقبلش، بصوا انا متواضعه جدا ومع اقل الناس وعندي استعداد اساعد الناس كلها، لكن كل واحد بقى يدخل يستظرف ويقول لي يا منى ولا يا منمن ولا الكلام ده. كل واحد يا ريت يحترم نفسه. يعني يا ريت يقدر ان انا واحده ست وان انا ليا زوج، وان انا مش معنى ان انا بتواصل معاكم ان الدنيا بقى عادي. لا، كل حاجه اسمها احترام. انا عندي الاحترام. انا ممكن ابقى قاعده مع وزير واقعد مع اقل واحد، الاتنين زي بعض بالنسبه لي، مفيش فرق. تحياتي من الجزائر للاستاذ فريد، اهلا بيك يا استاذ فريد. تحياتي الاهل كلهم في الجزائر. استاذه الناس كلها ماشيه ضد الدين، ده حقيقي. رايك الزواج القاصرات؟ انا مش مع جواز القاصرات
ومش يعني انا القاصر اللي هو من سن 18 سنه ممكن تتجوز، يعني انا من سن 18 سنه انا معاها انها تتجوز، وده وضع طبيعي جدا مفيش مشكله خالص. أم، حال الناشز اللي درجة بيتها ورافضة الرجوع، أنا جاوبت على السؤال ده. جوزك متجوز عليكي، يا دي جوزك متجوز، أو أنتم مش فالحين إلا في كده. الأستاذ خالد بيقول راجل محترم هو اللي يقدر ياخد القرار في الوقت المناسب، ده حقيقي. أحمد عبد الستار، الست لا تغار على الرجل في زواجه التاني إلا في حضن واحدة تانية وتقاسمها هذا الحضن. الموضوع موضوع العدل، ليس موضوع العدل. ما الغيرة ده موجودة، بس قوامة الراجل هو اللي يقدر يظبط ما بين الاتنين. إيهاب، يكفي أسلوب المرأة المستنير للرجل ورد المرأة الغير لائق بألفاظ خارجة. ده حقيقي على فكرة، دلوقتي الستات بقت بترد وبتقل أدبها والدنيا عادي جدا. في كم جراءة وكم قلة أدب ولسان طويل من الستات غير طبيعي، وده واضح جدا على صفحات الفيسبوك على فكرة. كل اللي بيحيوني انا بشكرهم، رحومه، حسين، الاستاذ حسين، استاذ محمد. بشكر الناس اللي بتدافع عني على فكره، انا ربنا يجازيهم كل خير عني. معظم الدكتوره، معظم النساء عندهم حب التملك، لان هم طبيعتهم كده. بس خد بالك من حاجه، انا بقول ايه، الست اللي هي لو كانت يعني جوزها اتجوز عليها وحاسه بقى ان هي يعني، لو كان الراجل اللي الست اتطلقت منه دي وخدت منه شقه تمليك، لو هو كان اتجوز عليها واحده تانية في نفس البيت، كانت هي ما قدرتش تاخد منه الشقه. انا دايما برجع الكلام لقوامه الرجل. بص، انا مش بقول لك ان انت تمسكها وتضربها لا، بس اديلها على دماغها، خليها تحترمك. كل ما انت بتسكت للمراه كل ما هي بتستأسد اكتر، كل ما هي بتتفرعن اكتر. وطبعا الجو اللي حواليها مشجع، الجو والكلام والتلفزيون والصحاب والمش عارف ايه، كل ده مشجع، فبتستأسد بزياده وبتقل ادبها بزياده، ومتصوره ان الحقوق الماديه بتاعتها دي اهم حاجه في الدنيا. الحقوق الماديه دي انت ما بتاخديش حاجه معاكي القبر على فكره، انت بتاخدي معاكي العمل الصالح. لما يبقوا اتنين متطلقين، ايه يعني لما اتنين متطلقين وهو يشوف العيال وهي تبقى قاعده معاهم او الكلام ده، ولما يحصل جواز هي تتجوز او هو يتجوز، يبقى في اتفاق ان الولاد هنا شويه والولاد هنا شويه. ايه المانع؟ ليه حته الانتقام من الراجل دي طول الوقت عمالين يبثوا جواكي الانتقام من الرجل؟ ما انا قلت لكم قبل كده مش عايزين الصنف ده خالص، نوديهم بحرها ونخلص. وخليكي في السنجل مازر مع مايا مرسي اللي راحت دخلت جروب سمته السنجل مازر، بدل ما يسموه النساء المعيلات سمته السنجل مازر، علشان تشجع الكلمه دي، عشان ليها هدف تاني، هو تشجيع على السنجل مازر. انت تعرفي واحد وتمشي معاه شويه وتخلفي منه، بعد كده تطلعي المحكمه تقولي ده ابنه، وان انا لازم، وان انت كأن انت اتجوزتي والكلام ده، والدنيا تبقى واقفه معاكي. انا الاسئله كتيره وانا هكمل معاكم على فكره تاني، بس خليني اقول لكم حاجه قبل ما اخلص، لان انا ابني بيشاور لي ان انا كده طولت اكتر من اللازم. عايزه اقول لكم حاجه. الشقاء بيجي من البعد عن الله سبحانه وتعالى، من البعد عن تعليم الله سبحانه وتعالى. الشقاء بيجي من عدم احترام نفسنا واحترام ادميتنا واحترام ديننا. الشقاء وقله الرزق واللي احنا فيه ده كله نتيجه للبعد عن الله سبحانه وتعالى، البعد عن التعليم الدينيه واللي قاله ربنا سبحانه وتعالى احنا ما بنطبقوش في حياتنا. احنا بنتكلم شاطرين قوي ان احنا عاملين اكونتات على الفيس ايه مش عارفه ربي والجنه واللي مش عارف ايه، وتقعدوا تقولوا حديث وتقعدوا تقولوا قران وفاكرين يعني قايمين من على سجاده الصلاه، لكن الواقع ما بيقولش كده. الواقع اللي بيقول ان احنا ما بنطبقش التعليم الدينيه بتاعتنا دي في حياتنا. علشان كده احنا للاسف الناس عايشه في شقاء. تعالوا بقى لحد راجل متزوج وبيتقي الله في زوجته وهي بتتقي الله فيه، وتلاقي مثلا ما بيقبضش فلوس قد اللي انت بتقبضها. تلاقي معظم الاغنياء عندهم شقاء. ليه؟ لانهم بعاد عن ربنا، بعاد عن ربنا في تعليم الدين بتاعتهم. تلاقي واحد متوسط الحال ربنا سبحانه وتعالى مبارك له في رزقه وفي اولاده وفي حياته. تلاقي بقى الحلال اللي موجود في مصر، لما تلاقي فيديو بقى يقول لك ايه، تلاقي مثلا الفنانه لوسي عامله عيد ميلادها وفلوس عماله تترمى بالدولارات على الرقاصات وعلى الناس اللي بتشرب وبتسكر وهم معاهم فلوس وبيرموا فلوس على الارض، واخر حلاوه. في ناس تانية بتاكل من الزباله، ناس تانية بتاكل من الزباله. انا زعلانه قوي على اللي بيحصل في بلدي،
ولكن املي في الله سبحانه وتعالى كبير، وانا هتني احاول اصلح المجتمع، هتني احاول ان انا اصلح البيوت. مش هسكت لاخر نفس في حياتي. بس انا عايزه اقول لكم حاجه، تاكدوا ان ربنا سبحانه وتعالى نصره قريب جدا. وربنا سبحانه وتعالى مادام يعني هيعدل المايل والعدل هيجي قريب فاقرب مما تتوقعوا. انتظروا خلال الايام القادمه مفاجآت كتير كويسه ليكوا كلكم. تحياتي ليكوا كلكم. أنا مش قادره ان انا يعني ارد على كل الناس. تحياتي ليكوا كلكم. يعني وان شاء الله باذن الله ربنا قدرني ان انا اسمع، يعني ان انا اساعد واسمع يعني للناس اكتر واكتر واحل مشاكلهم. مش عايزه حد يطلب مني عرايس. انا مش بجوز حد، انا بنشر ثقافه قبول مجتمع. اي واحده تدخل تتكلم وتقول يا اصل انت ثقافتك، اصل انت، انا بقيت اريح دماغي منها واعمل لها بلوك عشان هم ايه، ناس فاشله. تحياتي ليكم من الناس اللي بتبعت لي من المغرب. اهلا بحضرتك وباهل المغرب كلهم. بجد انا نفسي ما اقفلش بس الفيديو طول قوي عليكم. يعني انا بترجى كل زوجه تراجع نفسها مع زوجها، لان الشكوى كتيره جدا للرجال. وما تسمعيش لكلام حد. القوانين الالهيه هي العادله، وربنا سبحانه وتعالى حط كل واحد في نصابه. فارجو ان انت تراجعي جوزك، تراجعي نفسك مع جوزك. اسمعي كلام، مش عيب على فكره. مش عيب ان انت تسمعي كلامه، مش عيب ان انت تعملي له كل اللي هو عايزه، مش عيب ان انت تبقي كويسه، مش عيب الكلام ده. ابعدي عن اهلك شويه، ابعدي عن اهلك، ابعدي عن الزن شويه، ما تخربيش بيتك. جوزك ده مش عدوك، جوزك مش عدوك. الاعلام بيحرض على الانحلال، الاعلام ده فاشل فاشل، ومع الاسف ان انا بنتمي له، ولكن في حدود. يعني الاعلام فاشل، الاعلام الفضائي فاشل بكل المقاييس. تحياتي ليكم كلكم، اشكركم وهقابلكم قريب جدا ان شاء الله باذن الله في فيديو تاني، وهلتقي معاكم وارد على اسئلتكم. تحياتي ليكم كلكم، كل الناس اللي في انحاء الوطن العربي والعالم الاسلامي. اشوفكم على خير ان شاء الله.